مش اسمي الناظم. وانت؟ ها؟ شو بدك تساوي باليهود؟ بعربي زانم. موقف موقف. أنا نبهتكم 1000 مرة أنه ممنوع تحكوا غير بالعربي هون. تعالوا أولاد. أنا جيت لعندكم من آخر الدنيا مشان ساعدكم، انتم ما عم تسمعوني؟ أكيد مش فهمناكم. افتح ايدك، افتح ايدك، افتح ايدك.